خونا العزيز الغالي هذا راه يقول ساموني 1,650,000,000 في الدار هذه اللي مساحتها 410 متر مربع في راس البويرة، بعيدة على مركز الولاية ب1 كيلومتر، مقابلة تيكجدة وجبال جرجرة، موقع هادئ والإنسان يحب الهدوء يا بعد ولا محب يدي la retraite نتاعو فيه، يعني جبال جرجرة راكم فاهمين خاوتي العقلية كيفاه، بعيد على الولاية، على منتصف الولاية 1 كيلومتر، يعني 2 دقائق راك في la ville تاع البويرة، فيها 110 متر مربع، مخدومة تحت 2 ديار F2 F3 والفوق carcasse، ومن لورا كاين جنان تاعها. دار للناس هذوك صح اللي يحبوا الاتساع ويحبوا الجنان ويحبوا الهواء الطبيعي والجبال والبرد الحال ومنا، احسن مكان هذا هو خاوتي البويره. دير في حسابك راك قريب الالي، شوف المنظر تاع تيكجدة كيفاه داير وجبال جرجرة، ربي يبارك، يعني بلاصة استراتيجية وحلوه، فيها عقد ملكية، دفتر عقاري وشهادة تعمير، حتى نوامرها صافية وفيه. مولاها راه يقول يزيدوني شوية على ما ساموني والله يربح للمشتري اللي عينه حمراء، طبعا كيما رانا نعرفوا الكود كلنا هنا متابعين البحر للعقار. المهم خاوتي واش نقول لكم، العقار ومسميكم numéro يا قدامكم، اي استفسار ولا اي واحد حابب visiter اهلا وسهلا بالجميع، واللي عنده اي عقار حاب يسرع له عملية البيع، البحري خوه للعقار حاضر ناظر بالنواظر، تلقاوها زينة خاوتي العزاز في فيديو قادم ان شاء الله. 550 مليون فقط لا غير. عندنا F3 تاع ال social في فوكافيل خاوتي، في ال deuxième étage، 75 متر مربع بسعر 550 مليون négociable، وديوها من عندي انا مولاها ساهل وتاع négociable من الاخر. كي تكون انت تاجر زين وتعرف تمضي تلحق ليه النار تشعل من الاخر، كلمة وقص. انا كنت تعرفوني خاوتي نقولها في الوجه direct. L'essentiel خاوتي F3 عادي في المتوسط تاع انسان جهد الحال يقضي صلاح يفري ما بين l'essentiel، يهني على روحه يسبيت يسكر على روحه باب قاضيه مريقله مستيكيا. اللي مهتم خاوتي الرقم اللي في الشاشة راه رقم مولاها، اتصلوا به مباشرة لمزيد من المعلومات، وربي يعين الجميع ان شاء الله، وربي يفتح على كل مؤمن ان شاء الله باذن الله. شكرا لكم خاوتي، في فيديو قادم ان شاء الله. عليكم toujours في برج البحري عندنا هاد l'F4 راهي en cours de finition. هنا عندنا الصالون، هنايا يجي شغل porte-fenêtre لهنايا على الضوء، هنا الزجاجة و l'inox et cetera. Voilà هذا الصالون. عندنا هنايا la cuisine en face الصالون، donc جايين séparés. هذه la cuisine راهي en cours، راهم يديروا لها في ال meuble تاعها. La cuisine فيها un balcon اللي يطلع على la façade commune مع الجيران، هذيك الدخلة تاع ال sous-sol تحتها. جاي في ال couloir على la droite عندنا ال sanitaire، ومن بعد ندورو en face تجينا la douche. هنا la douche واسعة، قدامها عندنا une chambre، la chambre الاولى فيها un balcon، voilà balcon كبيرة. هنايا عندنا la chambre ال deuxième اللي يجي فيها طاقة، la même façade تاني bien ensoleillée هايلة. وهنايا عندنا une suite parentale تاني، donc عندنا la chambre هذه parentale فيها un petit balcon la même façade. عندنا هنايا الخزانة اللي راهي en cours placard هدايا، عندك طاقة deuxième هنا، وهنا عندك salle de bain sanitaire unique تاع la chambre privée. Donc هذه c'est suite، c'est une petite suite parentale. Voilà, c'est un F4 acte individuel livré foncier في برج البحري. مرحبا، les étages disponibles راهم en cours de finition.